السلام عليكم خوتنا، جينا في واحد الموضوع toujours mécanique وجديد. خوتي، جيت نوضح واحد المعلومة اللي واحد كاين les commentaires وقالوا لي هذا produit ضيع catalyseur، واحد قال لك غلط. كل واحد ما عليناش. انا درت لكم اليوم فيديو خوتي باش تكونوا معايا وتفهموني شاني نهضر وتعرفوا بلي هذا produit شباب. زعما كنقولها لكم، انا نقيت بيه catalyseur كيما راك تشوف، catalyseur كيما راك تشوف فيه، وندير لكم petit test. خاطر علاه ما نجم ندير كاع catalyseur نصوره لك. ها ولا morceau تاع catalyseur دبرته باش تفهمني شاني نهضر. هذا produit كي ياكل كي يرد الشهله، يردها جديده. هذيك تخدمها trois couches ولا deux couches، تنقي catalyseur ولا ديرة في ال produit هذا، تخليه واحد ساعة ولا وتخرجه وتضربه بالماء، surtout الماء حامي، تنخلع يولي جديد خويا بالتجربه، وما كان حتى خساره. وهذا هو ال produit كما قلت لك، هذيك الارض وكلاها، الارض وكلاها. ها هو لا وبال tuyau تاع الماء، ما كان لا pression لا والو. كيما راكم تشوفوا ال tuyau تاع الماء، كون ندير لك قراشه هذه تنخلع. هذه هي خوتي، وانا هدرتي خوتي كيما هكا. اش عمل واحدين تاني خطرت فيديوهات هكا يقولوا لي تاني قريص. انا خوتي يعني نوري في سبيل الله باش خوتنا تجرجرين اليوم مجرجرين كيفنا حنا les mécaniciens، حنا رانا متجرجرين. انا مومو حنا مجرجرين نيشان مع الحمان والاخر، انا مجرجرين زعما، والحمد لله خوتي وحاسديننا. هذه هي زعما، معليش، حنا نورو في سبيل الله، خاطر كاين الناس ما يبغوش، ما نعرف علاه ما يبغوش. وهذا produit تاع الجزائر، تاع بلادكم، تاع تيزي وزو، produit شباب شباب شباب، ما كان لا جاي مش la Chine، لا يجي 300 mille لا 600 mille لا 800 mille لا 200 mille. لا نقي لك، تنقية وحدك خويا، mécanicien تنقية وحدك. صحاب catalyseur يخدموا به ثاني ينقوا وحدهم. كاين صحاب catalyseur ما يعرفوش ال produit، يقول لك هذا خويا. انا نفسي خوتي وسيو نتوما صحاب catalyseur، سيو نقوا به وشوفوا النتيجه، ويا يعجبكم نهار بلي يعجبكم خوتي. ان شاء الله تكون معلومة شابه خوتي وما يضيعش. انا نقولها لكم هنا ما يضيعش، خير ما تروح تخويه ولا تقبح. معليش، toujours نقول لكم هذا produit ما يضيعش، خير ما تروح تخويه ولا تقبح. ان شاء الله تكون معلومة شابه خوتي وما تزعفوش مني. انا هضرتي خوتي كيما هاكا، انا ماني نقريس ما والو، انا حشيشه وطالبه معيشه صحيح خوتي. انا نعرف خدمتي، حرفتي ميكانيك، والله يكثر خير اللي علمونا الشيوخه، كاين اللي راه حي وكاين اللي راه ميت، واي واحد ورانا وكنا صغار نشكروه، وحنا ثاني نورو. وان شاء الله تكون معلومة شابه، والسلام عليكم.